بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه أجمعين. يوم الجمعة 6/4/2011، يوم جمعة من جهز غازيا فكأنما غزا. الحمد لله أنجزنا عمرتين مباركتين على روحي الشهيدي كفرسوسة الأعزاء والأبرار خالد اللحام وأخونا العزيز فهد زبيدي. الحمد لله. اللهم ارحمهما واغسلهما بالماء والثلج والبرد، نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم ابدلهم دارا خيرا من دارهم، واهلا خيرا من اهلهم، وجيرانا خيرا من جيرانهم. اللهم تقبلهم يا الله في الشهداء، اللهم تقبلهم يا الله في الشهداء، وارفعهم في عليك يا رب العالمين، واجعلهم مع النبيين والصديقين والشهداء برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم تقبلهم يا الله، اللهم صبر اهلهم، اللهم صبر اهلهم يا رب العالمين، واجعلهم من الشفعاء لهم يا رب العالمين. اللهم واجعلنا على اثرهم. اللهم ارحم شهداءنا جميعا، شهداء الثوره السوريه المباركه يا رب، واجعل سعيهم وجهدهم في سبيلك. اللهم انصر هذا الامر، اللهم واتم هذا الامر، اللهم انصر هذا الامر واتم هذا الامر. اللهم وفق احرارك فرسوسا لما تحب وترضى. اللهم اجمع كلمتهم على لا اله الا الله محمد رسول الله، على نصره هذا الدين وعلى نصره هذه الثوره المباركه يا رب العالمين. اللهم اجعل سعيهم وجهدهم في سبيلك. اللهم واحمهم واعمل عيون عنهم، واجعلهم من أهل الطاعة وأهل التقوى وأهل الصلاح وأهل الفلاح يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.